2000 कैसा? अपने टीवी की स्क्रीन पर नजर आने वाले किसी भी फोन नंबर पर अभी कॉल मिलाएं। फोन लाइन मसरूफ मिलने या कॉल वेटिंग की सूरत में अपना नाम और शहर का नाम लिखकर किसी भी दिए गए नंबर पर SMS कर दें। हमारा नुमाइंदा फौरन आपसे राब्ता करेगा। ETV उर्दू पर अगला प्रोग्राम الله رب البيت الجباه. سبحانك ربنا ما أعظم شأنك وأجلى برهانك، جعلت لنا هذا البيت الحرام لنتوجه إليه قياما لنا في عبادتنا، وأمرت الخليل عليه السلام أن يؤذن في الناس بالحج، فاستجاب المسلمون لهذه الدعوة الربانية الكريمة. الكعبة المشرفة قبلة المسلمين التي طالما توجهوا إليها في صلاتهم وخفقت إليها قلوبهم، فإذا هم في الطواف عند بيت ربهم وفي ساحة مولاهم يطلبون مغفرته ورضوانه، ويسألون نصره وأمانه وتوفيقه. جمعهم سبحانه وتعالى كما ترون في هذه اللقطات التلفزيونية إخوة متحابين، وألف بين قلوبهم إخوة في الإسلام، وربطت بينهم عقيدة التوحيد الخالصة، لا إله إلا الله محمد رسول الله. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فرض الله سبحانه وتعالى الصيام على المسلمين في شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن ليكون حصنا للمخلصين وأمانا للمتقين من شر النفوس التي قد تجمح بهم عن الطريق السوي. والصوم أيها الإخوة من أكبر الدروس العملية التي تعد الصائم الصادق للتقوى، وتعده للأعمال الشاقة، فهو مرب للإرادة، مروض للروح، يغرس في صاحبه ملكة الصبر إذا أخلص النية لله الكريم. الدعوات هنا في رحاب الحرم المكي الشريف ترتفع إلى الخالق عز وجل. الجميع هنا يرفعون أكف الضراعة إلى خالقهم سبحانه وتعالى، يرجون رحمته ويطلبون مغفرته. كذلك فإنهم يقرؤون القرآن الكريم في هذه الليالي المباركة الطيبة. الصوم أيها الإخوة طهرة وزكاة للجسد، يطهر الإنسان من بطر النعمة، ويزيل عنه آثار الشح والبخل، ويزكي جسمه من آفات فضلات الأطعمة والأشربة. وفي الحديث الشريف عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لكل شيء زكاة، وزكاة الجسد الصوم، والصيام نصف الصبر. وبالصوم
يتمثل الصدق في العبادة، لأنه أمر موكول إلى نفس الصائم وإلى عفته وشرفه، لا رقيب عليه فيه إلا الله تبارك وتعالى، وهو سر بين العبد وربه لا يشرف عليه أحد غير الله سبحانه وتعالى. لذلك فقد جعل الله الصوم له، وهو الذي سيجزي عليه، إذ لا يعلم مقدار جزاء الصائم إلا الله سبحانه وتعالى. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم، فإنه لي وأنا أجزي به، والصيام جنة، فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم. والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. للصائم فرحتان: إذا أفطر فرح بفطره، وإذا لقي ربه فرح بصومه. أيها الإخوة المشاهدون، في هذه الأيام المباركة تتفتح أبواب الرحمة والبركة والغفران، وبصيامه تسمو أرواح المؤمنين وتنطلق إلى الملأ الأعلى. كان هذا الشهر العظيم مظهرا للكتاب الذي هو منار الهداية ومطلع السعادة. قال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. لحظات أيها الإخوة ويرفع أذان صلاة العشاء من المسجد الحرام بمكة المكرمة، ويرفع الأذان الشيخ علي أحمد ملا. दहलवी रेमेडीज का ब्रेनो, जिसमें है खजूर, आंवला, बादाम वगैरह, जो आपको दे माह रमजान में अंदरूनी ताकत व कुव्वत। दहलवी रेमेडीज का ब्रेनो। हमारा पैगाम तमाम अहले खाना के नाम रमजान के मुकद्दस महीने में। माह रमजान अल मुबारक सुनहरी मौका है बुरी आदतों से निजात पाने का। स्वीट्स आपको माह रमजान अल मुबारक की आमद पर खुशामदीद कहता है। खाना ऐसा कि खाते रहिए, जायका ऐसा कि चटकारा लेते रहिए। रियलिटी शो में अपने लजीज पकवानों से सबका दिल मोह लेने वाली मारूफ शेफ ज़ेबी ज़ुबैर अब हैं ईटीवी उर्दू पर। मैं ज़ेबी ज़ुबैर लेकर आ रही हूँ आपका पसंदीदा प्रोग्राम अक्से रसोई। रहिए इस रमजान हमारे साथ। अक्से रसोई पीर से शनिचर दोपहर 1 बजे सिर्फ ईटीवी उर्दू पर। अक्से रसोई पावर्ड बाय ब्राउन एंड पॉल्सन। ब्राउन एंड पॉल्सन कस्टर्ड पाउडर इफ्तार खास बनाए ताउन कर रहे हैं। स्वीट्स आपको माह रमजान अल मुबारक की आमद पर खुशामदीद कहता है। अनमोल बटर बेक बिस्किट एक्स्ट्रा मक्खन से भरा। मेलाज स्किन क्रीम एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित।
حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. وهكذا أيها الإخوة أذن لصلاة العشاء من المسجد الحرام بمكة المكرمة، وبعد قليل تقام صلاة العشاء في الحرم المكي الشريف. يا قريب الرحمة من المحسنين حبب إلينا الإحسان حتى نكون أهلا له وحتى نكون أقرباء رحمتك يا رب. برحمتك نستغيث وبنورك نستضيء، بجلالك نضرع وبعزتك نرجو وبجاهك نحتمي وببابك نقف وبعزتك نعتز يا رب. بقوتك نستجير وبعونك نستعين وبأنبيائك ورسلك نقتدي وعلى هدي قرآنك نسير. فكن عوننا على الطريق وكن سندنا وكن بنا كما وعدت يا الله رؤوفا رحيما يا رب. القلوب بذكرك تسبح والأبصار تخشع من ذكرك، ونحن عبادك أمرتنا فأطعنا وناديتنا فأجبنا. قو عزمنا على الطريق فهو الطريق إليك يا أرحم الراحمين. أيها الإخوة المؤمنون في كل مكان، رمضان هو موسم البر والإحسان، ففيه تجود النفوس الطيبة الخيرة بالكثير مما أعطاها الله، وتمد أياديها البيضاء الكريمة للمساكين والمحتاجين والمحرومين، فتمسح دموعهم وتضمد جراحهم وتنفس عنهم كربهم وتخفف آلامهم وتضع البسمات على شفاههم. وفي شهر رمضان المبارك، هذا الشهر العظيم الذي أظلنا قبل يومين ونحن فرحون به وبمقدمه، في هذا الشهر العظيم تشحن النفوس الطيبة المؤمنة، تشحن بالمزيد من شحنات الإيمان والنفحات السماوية، وتزدهر صلات الأرحام وتزاور الأقارب وتتآلف النفوس وتتعافى القلوب وتتصافح الأيادي وتتلاقى الأرواح والأبدان. إنه رمضان
شهر الخيرات والحسنات. إن رمضان هو شهر الذكريات وشهر المفاخر والمكارم، شهر خصه الله عز وجل بأعظم خصوصية، فأنزل فيه كتابه الخالد، أنزله تبصرة للعقول وشفاء للصدور وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وبهذا القرآن ساد العرب وانتصروا. لحظات أيها الإخوة وتقام صلاة العشاء من المسجد الحرام بمكة المكرمة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استووا أقيموا صفوفكم ولا تختلفوا أتموا الصف الأول فالأول. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. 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 سمع الله لمن حمده. ربنا ولك
وهكذا أيها الإخوة قضيت شعائر صلاة العشاء في المسجد الحرام بمكة المكرمة. نسأل المولى القدير أن يتقبل منا الصلاة والصيام والقيام والدعاء وصالح الأعمال، إنه سميع مجيب. بعد قليل أيها الإخوة ونحن نواصل معكم هذا النقل التلفزيوني المباشر من قناة القرآن الكريم من مكة المكرمة، ننقل إليكم صلاة التراويح. أيها الإخوة، هذه الليالي، ليالي رمضان، هي ليالي مباركة، ورمضان موسم من مواسم الخير. فرمضان شهر عظيم مبارك، وهو شهر الخير والبركة، شهر يصقل فيه الإنسان نفسه ويصفيها، يطهرها بقراءة القرآن ويزكيها. إنه الشهر الذي تتفتح فيه السماء وتنزل فيه ملائكة الرحمة إلى سماء الدنيا، فتثير نوازع الرحمة في القلوب، ويتعاطف الناس بعضهم مع بعض،